بسم الله الرحمن الذين آمنوا وكانوا يتقون
ألا إن أولياء لا خوف عليهم ولا هم الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم
فبأي آلاء ربكما خلق الإنسان من صلصال وخلق الجان من مارج من فبأي آلاء ربكما مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج من
فبأي آلاء ربكما تكذبان